الإعجاز أيضا تقرأ الصبا على طبقة ثم تنتقل إلى الدرجة الأخرى. أنتم تقولون العجم صحيح؟ لا، أنا أقول لكم الحجاز. لما أنتم قلتم العجم؟ لماذا لأنكم تقولون مثلا ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم. تعود مرة أخرى إلى الصبر، هذا صحيح، ولكن أكاديميا وعلميا الجنس الثاني للصبا هو الحجاز، لكن على درجة أخرى. تكون على درجة الصبا. مثلا في مصر ندرس المقامات ري مي فا. نأخذ الحجاز على الدرجة الثالثة. كيف تقرأ؟ أنت تقول نظري، تقرأ لنا عملي. نعم، أقرأ لك العمل. مثلا نقرأ. أنتم استمعتم إلى المثال الأول وهو العجب، ثم الصبر. يا شيخ لا تقول لنا نظري ولكن قل لنا عملي لكي نستفيد. نعم، أقول لكم العمل. نعم، هكذا هو. القراء ينتقلون. والله أتحدى أي قارئ يقرأ. سمعتم هذا القرآن؟ أي قارئ يفعل حجاز؟ لا قليل جدا، قليل يعني يقرأ. متابع جيد لن يقرأ. الشيخ الليثي قرأ العجم ثم الصبر، ومعظم القراء يقرؤون أيضا، ليس عيب فيهم ولا ضعف. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. أطلب منكم أيضا نظرة عندما تقرأوا في أي مقام. لا تقرأوا لمدة دقيقة أو آية ثم تنتقلوا إلى الآخر. هذا عيبا كبيرا. لابد أن تملأ عقلك وأذنك بالمقام، تتشبع، تأخذ فيه وقتا طويلا، 5 دقائق 7 دقائق. كل الكلام بالدليل. أنتم تقولون لماذا يا شيخ نأخذ 5 دقائق أو 7 دقائق؟ أقول لكم الدليل أو لماذا الإجابة. هذا يفيد لك وللمستمع. المستمع يتأثر بقراءته، لكن عندما تقرأ مثلا صبغ ثم تأخذ وتنتقل، المستمع أذنه تتشتت معه. لكن عندما تأخذ فترة
يشبع قلبك وعقلك وأذنك، ويتشبع المستمع به أيضا ويفرح به. مظبوط؟ نقرأ الصلاة. اليوم لكن نريد أن نقرأ الحجاز وننتهي به اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم. سليما تقيس الدرجتين، الأولى درجة العالية، أما الثانية أنت الصلاة ختمت بدرجة أقل، الدرجة الأصلية للصلاة، تمام؟ لكن أنت قرأت سويت الطرقتين، إذا اقرأ ليس هذا ليس الصلاة، تمام؟ قرأت الحجاز ثم الصلاة. طيب، مقام الصلاة أيضا له فروع. نحن نقول أخذنا الجنس الثاني للصلاة وانتهينا الحجاز ثم انتقلنا إلى الصلاة. يمكن أن نقول مثلا
أيضا اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. هناك فرق، الأول سوف أقرأه والثاني. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. تجزى كل نفس بما كسبت. هناك فرق. الأول انتهى بالصبا، صبا صريح. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. هذا صريح. الثاني اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. اسمه صبا زمزم. صبا تختمه صبا مرة وتختمه صبا زمزم